دعا جنرال إسرائيلي جيش الاحتلال للاستعداد لحرب معقدة وخطيرة مع إيران لمنعها من امتلاك أسلحة نووية، مؤكدا أن إسرائيل مطالبة بالاستعداد لاحتمال عدم وجود خيار آخر سوى الخيار العسكري. وقال يعقوب عامدرور رئيس مجلس الأمن القومي السابق ورئيس شعبة الأبحاث في جهاز الاستخبارات العسكرية أمان بمقاله على موقع القناة 12 إن إسرائيل لم توقف المفاوضات في السنوات التي سبقت توقيع الاتفاق النووي في عام 2015، وكل من يقول سوى ذلك فهو غير دقيق، لأن الأمريكيين فشلوا في التوصل لاتفاق أفضل، ولم يكن ينبغي أن يقتنع القادة الإسرائيليون بقبوله، لأن الاتفاق الجيد بكل وضوح هو اتفاق سيء للمصالح الإسرائيلية. وأضاف أنه قبل أيام قليلة أبلغه أحد المطلعين على محادثات ممثلي الحكومة الإسرائيلية مع الإدارة الأمريكية الجديدة في واشنطن بأنه يجب على إسرائيل أن تفهم أخيرا أن الاتفاق مع إيران أمر جيد لها، خاصة عندما يكون البديل هو هجوم معقد وخطير. وأشار إلى أنه طوال هذه السنوات أرادت إسرائيل التوصل لاتفاق مع إيران، وتم إخبار محاورين الأمريكيين مرارا وتكرارا. علاوة على ذلك ساعدت إسرائيل بجلب إيران لطاولة المفاوضات، وكذلك في العملية نفسها وفي الوقت نفسه. لكني أعتقد أن الولايات المتحدة عقدت اتفاقها مع إيران 2015 من وراء ظهر إسرائيل بحسب يعقوب، لأن الأخيرة علمت أنه سيكون اتفاقا سيئا، واتضح في وقت لاحق أنه كان سيئا جدا بحسب ما ذكر. وأكد أنه إذا لم يكن هناك اتفاق فيمكن أن تصل إسرائيل لاستخدام القوة والحرب لمنع إيران من الحصول على قدرة نووية عسكرية، وستكون هذه الحرب معقدة وخطيرة، وبالتالي لن يتم متابعتها. لكن التعقيد والمخاطر تتمثل في أن إقامة إسرائيل تعتمد على الرغبة بأن يدافع اليهود على أنفسهم في أوقات الخطر. وأوضح أنه حتى بعد أن تبين أن ممثلي الولايات المتحدة يخفون الحقيقة عن إسرائيل، فقد واصل ممثلوها مساعدتهم بإمدادهم بتفاصيل المفاوضات، وذلك من أجل تقليل عدد الثغرات في الاتفاق. وللأسف فشل الخبراء الإسرائيليون في كثير من الحالات، لأن المفاوضين الأمريكيين كانوا في وضع تنازل، لكن إسرائيل لم تتخلى عن محاولة التأثير. وأضاف أن أي اتفاق سيء مع إيران سيسمح للعالم بأن يخدع نفسه. وقد أدرك العديد من الخبراء في الولايات المتحدة أن لديهم اتفاقا سيئا، لكنهم لم يكونوا مستعدين لاستخلاص النتائج الضرورية منه، حتى أن أحد كبار المفاوضين الذين قدموا الاتفاق في مؤتمر إيباك قال إنه أفضل اتفاق يمكن التوصل إليه، لكن القبول بالاتفاق يعني أنه قد يعرض إسرائيل لخطر كبير فيما يتعلق بقدراتها على الدفاع عن نفسها في المستقبل. وأوضح أنه كأساس لسلوكها في المستقبل القريب والبعيد من الواضح أن الاتفاق الجيد يصب في مصلحة إسرائيل الواضحة، لكن الجانب الآخر من المعادلة يظل صالحا أيضا. فمن الأفضل أن تكون دون اتفاق مع إيران بدلا من العيش في ظل اتفاق سيء، وفي غياب اتفاق يصعب على العالم خداع نفسه. وفي هذه الحالة قد يكون من الممكن التكاتف في محاربة السلاح النووي الإيراني. وكان كاتب إسرائيلي قد قال إن الولايات المتحدة تغير اتجاهها في الشرق الأوسط وإيران، ما يضع إسرائيل في مأزق حقيقي. وأضاف بن ضرور يمني في مقاله بصحيفة يدعوت أحرنوت: صحيح أن الأيام الأخيرة شهدت تحليق قاذفة أمريكية من نوع B-52 فوق سماء إسرائيل رفقة طائرة إسرائيلية من نوع F-15، لكن الفرح بهذا المشهد ما زال مبكرا، لأنه عندما حلقت هذه الطائرات معا قصف الإيرانيون حقل رأس تنور النفطي في شرق السعودية، وذلك باستخدام الحوثيين الذين يسيطرون على معظم اليمن. وتابع قبل ذلك بقليل تعرضت الرياض لسلسلة انفجارات نتيجة إطلاق 15 طائرة مسيرة محملة بالقنابل وصاروخ باليستي واحد. وقبله هاجم الحوثيون مطار أبها الدولي في الجنوب. قصفت سفينة
الإسرائيلية في خليج عمان. والقاسم المشترك بين كل هذه الحوادث مجتمعة أن الولايات المتحدة تغير اتجاهها. وأشار إلى أنه في ظل السياسة الأمريكية الجديدة كشفت إدارتها عن تورط كبار الضباط السعوديين عموما وولي العهد خصوصا محمد بن سلمان باغتيال الصحفي جمال خاشقجي، وهذا يعني انقلابا على ما تم تشكيله من محورين في السنوات الأخيرة. الأول يشمل معظم الدول العربية المعتدلة وعلى رأسها السعودية وبالتعاون مع إسرائيل، والثاني يشمل إيران التي تسيطر وتحرك أذرعها في اليمن والعراق وسوريا ولبنان. وأوضح أن هذه التطورات المتلاحقة تعني أن إسرائيل في وضع صعب، ما يؤكد ما ذكره نائب رئيس الموساد المتقاعد بأنه رغم كل الإجراءات الناجحة ضد إيران على المستوى التكتيكي، لكن إسرائيل على المستوى الاستراتيجي فشلت بصورة ذريعة. وهذه القناعة أكثر أهمية من تحليق بي 52 في سماء إسرائيل. وأكد أن مصدر قلق إسرائيل من السياسة الأمريكية عدم وجود توجه لديها للإطاحة بالنظام الإيراني، رغم أن العقوبات التي فرضها دونالد ترامب أضرت به. ففي عام 2018 عانى انخفاضا يزيد قليلا عن 6% في الناتج المحلي الإجمالي، وفي عام 2019 تراجعت بنسبة تقترب من 7%. وفي الوقت ذاته فإن تحسين الاتفاق النووي من غير المرجح أن يجمد برنامجها، لكنه لن يوقف التكثيف العسكري والنفوذ الإقليمي وسيجعل إيران أكثر خطورة. وأشار إلى أن إسرائيل في وضع صعب لأن إيران تحتل مكانة الصدارة في عيون بنيامين نتنياهو رئيس الحكومة، والإيرانيون يتصرفون كما يعرفون ولا يساومون. وبعد كل شيء لديهم دائما وزير الخارجية محمد جواد ظريف الذي سيطلق هجوما من الابتسامات، ولديه قدرة على إقناع الأوروبيين على الفور. وهناك قلق إسرائيلي أن الأمريكيين منخرطون كذلك في عملية الإقناع أيضا. وختم بالقول بأن إسرائيل تسعى لتحصيل اعتراف أمريكي بالمشكلة الإيرانية وضخامة الخطر التي تمثله على إسرائيل، ما يجعلها من أهم مهام الحكومة الإسرائيلية التي سيتم تشكيله بعد الانتخابات المقبلة بعد أيام قليلة، وربما أهمها على الإطلاق بحسب الكاتب. وكان قائد الحرس الثوري الإيراني اللواء حسين سلامي قد قال يوم الأحد: إننا بلغنا حافة الحرب مرارا، إلى أن قائد الثورة أرغم العدو على التراجع، وليس من المسموح لنا أن نقول في مكان هرب العدو وكيف تراجع ولماذا هو مكبل الأيدي. وأضاف سلامي خلال ملتقى إيرانيا أن العدو لا يحظى بصورة إمبراطورية نشطة وله قوة ظاهرية لكنها خاوية من الداخل، معتقدا أن العدو لم يحصد سوى الهزيمة والفشل في أي مجال ومكان بحسب ما أوردته وكالة فارس الإيرانية. وفي مقابلة الأسبوع الماضي على قناة فوكس نيوز الأمريكية كشف وزير جيش الاحتلال الإسرائيلي بني جانتس عن وجود خطة هجومية كاملة ضد المنشآت النووية الإيرانية. وذكر جانتس أن خطط الهجوم في أيدينا لكننا سنواصل تحسينها باستمرار، مشددا على ضرورة وقف التطلعات النووية الإيرانية قائلا: إذا أوقفهم العالم فهذا أفضل بكثير، وإلا فعلينا اتخاذ موقف مستقل والدفاع عن أنفسنا بحسب تعبيره. وبشكل متصل ذكر رئيس الحكومة الإسرائيلية بنيامين نتنياهو خلال مقابلة مع القناة 13 العبرية مساء السبت إن أواصر عميقة تربط بينه وبين الرئيس الأمريكي جو بايدن، مشيرا إلى أن معظم المحادثات التي جرت بينهما تناولت الملف الإيراني. ويرى خبراء إسرائيليون بأن إسرائيل أصبحت مطالبة بالاستعداد لاحتمال عدم وجود خيار آخر سوى الحرب، وحينها سيضطر جيشها لتدمير المشروع النووي الإيراني بحسب أحد الخبراء، لأنه لا يمكن لإسرائيل أن توافق على وضع تتعامل فيه إيران مع الأسلحة النووية حتى على حساب حرب معقدة وخطيرة بحسب ما ذكر.